نقدم لكم كحل الأثمد الأصفهاني الخالص. طبعا مثل ما تشوفون حبايبي، هذا هو كحل الأثمد الأصفهاني الخالص، من أرقى وأحسن أنواع الأثمد، يعتبر علاج فعال لجميع أمراض العيون، منها الضعف والقصر والحساسية والغواش والجفاف والالتهابات، وحتى النزيف الشبكي وارتفاع ضغط العين والماء الأبيض والماء الأسود. كذلك يعالج الرمد والجنيجل وحكة الأجفان وجفاف العين والاستكماتزم والكثير الكثير من الفوائد، وكذلك يعالج قصر النظر وضعف التركيز، وكذلك يعالج الجفاف الشديد وأمراض التهاب القزحية المزمن. طبعا حبايبي، هذا الكحل الأصفهاني الخالص لأول مرة يتوفر بالعراق، العلاج الفعال لجميع أمراض العيون. ذكره الرسول الكريم صلى الله عليه وآله، طبعا الأصلي، وقال: عليكم بالأثمد فإنه يجلو البصر وينبت الشعر. وهو موجود منذ آلاف السنوات. البعض يستهين بكحل الأثمد لأن ما يعرف فوائد كحل الأثمد، أو البعض يعرف فوائد الكحل الأثمد لكن ما يعرف الأصلي من المغشوش. حبايبي، احنا نقدم لكم الكحل الأصفهاني الخالص. مثل ما تشوفون الأصفهاني يجينا لماع، مثل ما تشوفون اللمعة واضحة، كذلك أسود، عندنا أسود فاحم وأسود فاتح لماع. طبعا هذا الكحل مستحيل انه تجيبه اي قطرة بالعالم. لا ننسى انه قطرات الكورتيزون هي سبب رئيسي لأمراض الماء الأبيض والماء الأسود. مثل ما قلنا انه الكورتيزون هو من أسبابه انه يسبب لنا الماء الأبيض والماء الأسود، وهذه الدراسات الطبية أثبتت هذا الشيء. اللي يعترض على كلامنا يقدر يسأل أي طبيب عيون عن أضرار أو عن الآثار الجانبية لقطرات الكورتيزون، القطرات المرطبة للحساسية غيرها، كلها نفس المشاكل، إنه بعدين تسبب لنا مي أبيض وماء أسود بالعين. حبايبي، هذا الكحل هو من أفخم وأفضل الأنواع وأندر الأنواع بالعالم، اللي هو الأصفهاني الخالص. زين، ملاحظة أني أريد أوجهها للكل أي شخص يشوف هذا الفيديو. البعض حسباله كحل الأثمد بسعر التراب، وإنه يجيب خلاص أي كحل اسمه كحل أثمد أو موجود عند أي عشاب يقدر يجيبه. للأسف الشديد كحل الأثمد عند العشابين جاي ينغش بصورة مو طبيعية، إنه بعض العشابين يخلطه، بعض العشابين يبيعك، يحتوي على برادة الحديد، بعض العشابين إنه يبيعك كحل عادي، بعض العشابين يبيعك كحل ما أعرف إنه، المهم إنه كحل الأثمد جاي ينغش بصورة مو طبيعية. زين، فاللي يريد كحل طبي خالص الأصفهاني الخالص يتواصل ويانا، راح أخلي لكم أني الرابط مال قناة التليجرام، دخلوا على قناة التليجرام، وكذلك يوجد توصيل دولي للي يحب توصيل دولي اللي من خارج العراق. زين، شنو مواصفات كحل الأثمد الأصفهاني؟ المواصفات هي ما يلتصق بالمغناطيس، يكون رمادي لماع أو أسود فاحم لماع، طبعا هو من أحسن النوعيات. زين، هو الأصفهاني الخالص، طبعا ما يلتصق بالمغناطيس، ما يسبب أي مشاكل للعين، ما يسبب ارتفاع ضغط العين، ما يسبب حساسية، بالعكس هو علاج للحساسية الشديدة. وزين، ملاحظات راح نوضحها. إنه ليش البعض من يستخدم كحل الأثمد المركز أو الأصلي إنه يحس عينه تبدي تدمع. زين، كحل الأثمد الأصفهاني مثل ما قلنا هو متكون من مادة الأنتيمون اللي هي تعتبر أقوى مضاد حيوي طبيعي، وهذه المادة هي السر يعني في فوائد هذا الكحل، كحل الأثمد الأصفهاني الطبي، لأن المادة الأنتيمون هي من أقوى المضادات الحيوية اللي تقضي على البكتيريا والطفيليات اللي تصيب العين، لأن أغلب أمراض العيون هي تحدث أما بسبب التهاب أو بسبب بكتيري أو من أنواع أي ميكروبات بالعالم. زين حبايبي، احنا مثل ما قلنا كحل الأثمد هو من أفخم أنواع الكحل اللي هو يكون الأصفهاني. كذلك جاي نغش الكحل بصورة مو طبيعية. زين، للعلم سعر الكحل غالي. زين، الكحل الأصلي اللي أوصى به الرسول الكريم سعره غالي، يعني ما أقول لك غالي غالي بمعنى الغالي، لكن اللي يدوره عند العشابين، عند الكوزمتيك، أيا كان، إنه لازم يخلي بباله إنه كحل الأثمد جدا غالي، يعني غالي مو بس بالسعر، لا بالفوائد. طبعا ما ينقاس بسعر كحل الأثمد، يعني قيمته جدا عالية. أنا أعتبره الحل الوحيد اللي يعالج لكل أمراض العيون، لكل شخص يعاني من الضعف، الغواش، الجفاف، التهاب القزحية. كلنا اللي نستخدم أجهزة الحواسيب والتليفونات وغيرها من التطور، أثر على القزحية، أثر على نظرنا، أثر على كل شيء. فخلي يرجع يستخدم كحل الأثمد الأصفهاني الطبي الخالص، راح يحل إن شاء الله كل المشاكل. طبعا هذا هو مثل ما قلنا الأصفهاني الخالص يكون على هذا الشكل. كذلك مثل ما قلنا عندنا توصيل لكل المحافظات، وكذلك يوجد توصيل دولي للي يحب توصيل دولي.